يقول بالله يا شبان هاشم قوموا عن حر التراب والذوايب سرحوها وقوموا وانزف الشباب. يلا يا شباب ما اريد شاب ساكت بالمجلس. بالله يا شبان هاشم قوموا عن حر التراب والذوايب سرحوها والبسوا جديد الثياب والذوايب سرحوها وقوموا وانزف هالشباب وانتو خوج الدم جاسم كان تنشف دمعت ورملة ما بين النساء ترتم صدرها معولة ردت نزفة في الولد ما بين قوم ما دريت يصير عرس ابني بوادي كل عمامه وكل اخوته عالوطية مجدلة اين المنادي وقاسما شلون يا مظلوم عرسه وانت معدوم النصير والعرس ويا الجنايز يوم واحد ما يصير جذب حسرة وصاح ندري بهالولد عمرك لكن ابن امي وصاني شلون اخلي وصيته اعظم الله لكم الاجر. هذا الزفاف المتصور للقاسم. دعونا ننتقل الى زفاف القاسم الحقيقي. ما أن رأى عمه الحسين وحيدا فريدا حتى قال عما ائذن لي بالبراز فأذن له الحسين لكن يقول الراوي احتضنه ساعة حتى أغشي عليه من شدة البكاء. لما أفاق الحسين من غشوته صاح أخي زينب رملة عاتك فلانة فلانة هل امو لوداع الشباب فجئنا درنا حول القاسم هذه تشمه وتلك تضمه وثالثة تحظ التراب على رأسها وتنادي وشابه وقاسما. يقول حميد بن مسلم خرج علينا من المخيمات القاسم بن الحسين وهو غلام لم يبلغ الحلم له وجه كفلقة قمر طالع عليه قميص وفي رجليه نعلان فأخذ يشد في القوم وهو يرتجز ويقول إن تنكروني فأنا ابن الحسن نجل النبي المصطفى والمؤتمن هذا حسين كالأسير المرتهن بين أناس لا سقوا صب المزن. يقول فقتل على صغر سنه 35 فارسا وكان إلى جنبي الأزدي قال علي آثام العرب لئن مر بي هذا الغلام لأثكلن قلب عمه فيه. قلت ويحك أما يكفيك هؤلاء الذين احتوشوه قال والله لأفعلن. فبينما القاسم يقاتل هاجركم الله إذ كمن له ذلك الملعون فبينما القاسم يقاتل إذ انقطع جسع نعله
يقول حميد بن مسلم لا أنسى أنها اليسرى فانحنى ليسوي نعله فجاءه الأزدي بالسيف وأهوى به على هامته أي رحم الله من نادى وقاسما فخر إلى الأرض سريعا ونادى السلام عليك يا عما ساق الريح الكلام إلى مسامع الحسين فخرج الحسين من المخيم كالصقر المنقض على فريسته يقول الراوي من جلت الغبرة إلا والحسين على جسد الغلام والغلام يفحص برجله كالطير المذبوح أين المنادي وحسين بجى ونادى يا جاسم شبيد يا ريت السيف حز قبلك يهون الكوم تخلوني وحي وعلى خيامي يا عمي الخيل تفتح احتضن الحسين الغلام وأقبل به نحو المخيم يقول حميد بن مسلم رأيت رجلي الغلام تخطان في الأرض خطا قلت عجبا الغلام أطول من عمه يقول لما تأملت رأيت الحسين محني الله أين المنادي وحسينا جاء به إلى الخيمة مدده بطول علي الأكبر اضطجع بينهما تارة ينظر إلى ولده علي وينادي وولداه وعلي وأخرى ينظر إلى القاسم وينادي وولداه وقاسم فجاءت رملة تستأذن أذن له عظم الله أجوركم كأني بها تنادي أنا لمن شفت عمه لبسك تفصيل لكفى قلت الولد ما يعود من حب قوموا يا نسوة شقوا على فراق الولد ثوب الرزين خلوني أشوف ولادي خلوني أغسل طبرته من دمعة عيوني خلوني أشوف ولادي خلوني أشوف أغسل طبرته من دمعة عيوني خلوني أشوف وين ولادي وين خلني بشوفه من دم هامته بحني جفوفه بروي جبلته بدمعتي المذروفه وين ولادي وين خلني بشوفه
من دمها متى بحني جفوفا روي جبدت بدمعة المذروفة على فقد ابني يا نسوان سلوني على فقد ابني يا نسوان خلوني أشوف ولدي خلوني خلوني هذا أنت يا جاسم والله مو أنت ساكت ليش مو من طبعك السكتة راس أمك بيوم العرس شيبته قال التهنية بعرسك يعزوني تخاف على الولد أم الولد لو غاب وإذا من البيت يطلع تضرب ألف حساب الله يعين كل أم اللي فقدت شاب وأنا بهاليوم هذا فاقد عيوني تخاف على الولد أم الولد لو غاب إذا من البيت يطلع تضرب ألف حساب الله يعين كل أم اللي فقدت شاب أنا بهاليوم هذا فاقد عيوني أنا بهاليوم هذا خلوني أشوف وليدي خلوني خلوني اعذر كل حنونة فاقدة أولاد لا تقولوا إليها لو بجت بس عاد يا علي اعذر كل حنونة فاقدة أولاد لا تقولوا إليها لو بجت بس عاد ترى فقد الولد جرح بوسط لبه اعذر كل حنونة فاقدة أولاد لا تقولوا إليها لو بجت بس عاد ترى فقد الولد جرح بوسط لفاد لهذا عليه أبجي ولا تلوموني وليدي معرس وبالعرس ما تهنى زواجة والفرح أجل للجنة لجل عرس الشهادة بدمه تحنى تركني بين عادي ما يرحموني رحت يا ابني وتركت بقلبي الحسرة من مثلك بعرسه ينقصف عمره لسلم لي على امك فاطمة الزهراء لسلم لي على امك فاطمة الزهراء وقول لها بني امي بيسبوني وقول لها بني امي بيسبوني خلوني اشوف ولادي خلوني اشوف ولادي يقول ما جرى في الدهر كي إلا مثل عرس ابن لبس المظلوم عمه يوم تزويجه والذي يعجن الحي إنه يجذب الون ويحي ناس تزفه ناس شايلين جنازته أين المنادي وقاسمه